عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم طبعا في قناتي، قناة كوره. لو انت اول مرة تشوف القناة ما تنساش تشارك في القناه. طيب في الفيديو دوت هتعرف ايه؟ هتعرف موعد مباراة منتخب تونس ومنتخب مدغشقر في الجولة الخامسة من تصفيات كاس افريقيا. عاوز اقول لك ان منتخب تونس هو المنتخب الوحيد اللي لحد دلوقتي ما تاهلش من التصفيات دي، لان انت عندك منتخب مصر والجزائر والمغرب، الثلاثة دول اتاهلوا. احنا مستنيين في انتظار منتخب تونس للتاهل ان شاء الله في الجولة الخامسة امام مدغشقر. مباراة مهمة جدا لمنتخب تونس هتتلعب على البين سبورت رقم 2، هي دي القناة الناقله. المباراة دي هيعلق عليها عصام الشوالي يوم الخميس القادم يوم 14/11/2024. طيب المباراة دي هتتلعب الساعة كام بتوقيت تونس؟ هتتلعب الساعة 5 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، والساعة 6 بتوقيت مصر ولبنان وفلسطين، والساعة 7 بتوقيت طبعا مين؟ السعودية والعراق والكويت وقطر، والساعة 8 بتوقيت الامارات وسلطنه عمان. البين سبورت رقم 2 هي القناة الناقله، عصام الشوالي هو اللي هيعلق على المباراة دي، الجولة الخامسة من تصفيات كاس افريقيا يوم الخميس. مستني توقعك للمباراه. لو انت اول مرة تشوف القناة يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.